اوكي شباب، اليوم بدنا نحكي عن نكمل كلام عن ال Operational Amplifiers. بدنا نحكي عن ال Active Filters using Op Amps. اوكي بس نحكي عن Active. ال Op Amp بيكون ال Active Element. اوكي وبنعرف انه للفلترز هم عادة ال Passive Filters بيكونوا مكونين من Capacitors و Resistors. فمع ال Op Amp بيصيروا Active Filters. بشكل عام هون عندنا ideal filters، عندنا low pass filter، عندنا high pass filter، وعندنا combination ما بين high pass low pass اللي هو band pass filter. اوكي فبالنسبة low pass filter بيمشي عندنا low frequencies لحد ما نصل عندنا output high frequency، هي أعلى frequency بيطلعوا الفلتر. فاللو باس فلتر بيمشي من الدي سي لحد فريكونسي معين هون، وبعدين بيسوي كات للفريكونسي الهاي فريكونسي. الآن الهاي باس فريكونسي العكس. في عنا الاوتبوت لو فريكونسي، يعني هذه أقل فريكونسي بطلعها الفلتر، بعد هيك بطلع كل الفريكونسيز. اوكي فبنسميه هاي باس فريكونسي، بيسوي كات من الدي سي لحد هذه الكراف فريكونسي. الآن ال band pass filter هو مكون من high pass filter و low pass filter. اوكي فالهاي pass filter بيحدد لنا ال output low frequency، وال low pass filter بيحدد لنا ال output high frequency. اوكي طبعا احنا بالنسبة لل بشكل عام هذا هون عندنا ideal filter. واقعيا الفلتر بيكون هيك شكله. بالنسبة لللو باس في عندنا 3 dB point، دايما بنسميها 3 dB point، بس ننزل من عند الماكسيمم 3 dB points بنحدد انه هذا هون الكراف فريكونسي 3 dB points اللي هي يعني 70% من السيجنال الأصلي. اوكي فإذا هون مثلا احنا بننظر قاعدين للجين، إذا هون مثلا الجين كان 100، بس يصير ينزل الجين لحد 70 بنحدد هذا الكراف فريكونسي. اوكي نفس الكلام بنطبق على الهاي فلتر. اوكي في هون عندنا 3 دي بي بوينت، نفس الاشي يعني بيطلع هون لل70%، بعد 70 من وين نعتبر انه شغال الفلتر. اوكي قبل هيك بيكون كراف. وبالنسبة للباند باس نفس الاشي، هون عندنا 3 دي بي بوينت وهون عندنا 3 دي بي بوينت. اوكي اوكي الآن بالنسبة لللو باس فلتر، اوكي هون عندنا الدائرة الأوب أمب سيركت. بنلاحظ هون عندنا ال RC circuit. اوكي دائما باللو باس عندنا الكاباسيتنس in parallel مع الانبوت. اوكي وهون عندنا الريزستور. اوكي ف بالنسبة للجين، اوكي طبعا هذا op amp ففي عندنا جين، فهو بيشتغل بالنون انفرتنج سيت اب. فالفولتج اللي بدي يصل هون يدخل على الانبوت، بده يصير له amplification على الاوتبوت. هذا الامبليفيكيشن اذا هون عندنا مثلا Vx، هون الاوتبوت هون بده يكون Vx ضرب 1 plus RF over RG. اوكي اللي هو هذا الجين فاكتور. اوكي الان بالنسبة للفلتر، إذا كان هون عندنا الانبوت دي سي ما راح يتأثر بالكاباسيتور، بسوي هون تشارجينج على الكاباسيتور بدخل على الانبوت. الآن بس يصير عندنا AC، نعرف انه الامبيدنس لهذا الكاباسيتور يساوي اللي هو زي سي equals 1 over J omega C. اوكي
ففي عنا 1 over أوميجا اللي هي 2 باي اف. فكل ما زاد الفريكونسي كل ما قل كل ما زاد الامبيدنس. اوكي. الآن إذا زاد الامبيدنس هون بنقدر نتخيل أن voltage divider ما بين هذا الامبيدنس وهذا الامبيدنس. اوكي. وطبعا ال V1 هو على الاثنين، يعني بين هذه النقطة وهذه النقطة. فالفولتج اللي بده يدخل على الأوب أمب راح يكون ZC divided by ZC plus ZR1. اوكي. أو هو نفسه الامبيدنس للريزستور هو R1. اوكي. فكل ما زاد زاد ZC هون كل ما دخل إن الفولتج كله. اوكي. كل ما زادت قيمة الفولتج هون. اوكي. فكل ما زاد الفريكونسي زي ما قلنا الفريكونسي is inversely proportional الامبيدنس is inversely proportional للفريكونسي، يعني واحد على اوميجا. فكل ما زادت اوميجا الامبيدنس هون بقل. كل ما يقل هذا الامبيدنس راح يقل الفولتج عليه لحد ما نصل للكراف اللي قلنا عنه هون. اوكي. اللي هو 3 دي بي بوينت. في الفريكونسي اللي بنحدده بال 3 دي بي بوينت، لو بدنا نشتقها هون بدناش نشتق هذه المعادلة. الهاي كراف فريكونسي لللو باس فلتر بيطلع لنا 1 over 2 باي times R1 times C1. اوكي. فهذول بيحددوا الكراف فريكونسي. اوكي. الآن بالنسبة للهاي باس فلتر طبعا هون بنلاحظ عكسنا الكاباسيتور مع الريزستور. الفكرة هون نفس الاشي. إذا عندي هون voltage خلينا نسميه Vx راح يكون input هون على هذا ال non-inverting amplifier. الأوتبوت Vout راح يكون Vx ضرب 1 plus RF على RG اللي هو هذا ال gain factor. اوكي. الفولتج الآن اللي بده يوصل هون إذا سمينا هذه Vx من V1 راح يكون voltage divider ما بين R1 و ZC1، يعني معاكس للكلام اللي حكيناه قبل شوي. فالتغير هنا يعتمد على الفريكونسي نسبة لهذا الامبيدنس هون. اوكي. فبنقدر نتخيل اذا هون عندنا دي سي دائما بس نشوف كاباسيتور بهذا الشكل. اذا هون عندي دي سي فولتج ما راح يمر الدي سي فولتج او الدي سي كيرنت من هذا الكاباسيتور. اوكي. لانه بيظهر كاوبن سيركت، فبكون عندنا هون 0 فولت. فبنقدر نتخيل انه هون بلشنا ما في عندنا اي اشي على الاوتبوت عشان ما في عندنا input. الآن الامبيدنس هذا كل ما يقل هو ZC، لأنه هون الآن الفولتج ديفايدر إذا كان هون عندنا VX صار يساوي R1 divided by ZC1 plus R1. ف كل ما قل الامبيدنس هون كل ما صار هون عندي فولتج. اوكي. وبنقدر نشتقه بنفس الطريقة. بظهر عنا انه الكراف فريكونسي نفس الكراف فريكونسي كقيمة لللو باس فلتر. ف FOL هون equals 1 over 2 pi times R1 times C1. اوكي. فحتى في اللو باس فلتر ال RF وال RG هون بيحددوا الجين فاكتور للأوتبوت، وال RC وال R1 وال C1 بيحددوا الكراف فريكونسيز. الآن بالنسبة لل band pass filter. اوكي. عندنا مكون راح يكون من high pass filter وهون عندنا low pass filter، فبيكونوا لنا الباند باس بهذا الشكل. اوكي.
الآن اللو كراف فريكونسي راح يتحدد من ال من الهاي باس فلتر هون، يعني القيم هون عندي ار سي 1 و ار 1. واللو والهاي كراف فريكونسي راح تتحدد اللي هون، راح تتحدد من هون سميناه C2 و R2. اوكي، فعندنا هون R2 C2 في هاي المعادلة. اوكي، الآن بالنسبة للجين هون الاختلاف راح يكون عندنا هون في الجين راح يكون تربيع إذا كان RF مساوي ل RF هون و RG مساوي ل RG هون. اوكي، فبكون عندنا AV equals 1 plus RF over RG squared. اوكي، لأنه من كل ستيج راح يطلع لنا gain 1 plus RF على RG، من هون بيطلع لنا 1 plus RF على RG. اوكي، فالتوتال gain بده يكون مضروب هون، فبتصير هذه تربيع. الآن لو كان هون عندنا RF2 وهون RG1 وهون عندنا RG2 سوري، هون عندنا RF1 وهون عندنا RG1، يعني قيم هون الستيج الأول مختلفة عن قيم الستيج الثاني، نضربها في هذا الشكل AV equals. يعني إذا كانوا متساويين في هذا الشكل بكون عندنا تربيع. اوكي، الآن حكينا احنا عن الايديال op amps، حكينا عن الابلكيشنز للايديال op amps. الآن بدنا نحكي عن النون ايديال op amps. فهذا بنسميه بيظهر عندنا الافكت من الاوفست فولتج and current. اوكي، offset voltage احنا دائما هنا بالايديال نفترض انه لو نظرنا لهون في اي او التعريف هذا اللي هون، هذا الانبوت offset voltage، هذا بالايديال op amps مفترض انه يساوي صفر، والتيارات اللي بتدخل على الانبوت يساوي صفر. هذا في الايديال op amp، لكن واقعيا في عندنا هون اشي اسمه leakage current. اوكي، بنسميه offset current هون، في عندنا هون offset voltage، يعني هذا لا يساوي الصفر الفرق اللي هون واقعيا. فهون بدنا ندرس الافكت كيف هذا بيأثر على الاوتبوت. اوكي، فإن non-ideal op amps an offset voltage is present too. فهون بس نحكي عن output offset voltage، يعني في offset يعني shift بالاوتبوت هون V out نسبة لهذول التأثيرين. التأثير الأول هو الانبوت offset voltage VIO، زي ما حكيت لكم في عندي فرق هون بين الفولتج بين التو انبوتس. اوكي، يعني بمعنى آخر الانبوت ريزيستنس اللي موجود هون لا يساوي انفينيتي، يساوي قيمة بحيث انه بصير عندي leakage current منه، بصير عندي voltage drop بينها بين التو terminals. والتأثير الثاني an input offset current IIO. اوكي، IIO هو الفرق ما بين الليكج، بين هذا الليكج وهذا الليكج. اوكي الآن بدنا ننظر للأوفست فولتج. اوكي، طبعا في طرق ان نعدل هذا الاوفست فولتج، نقدر نشوفه بعدين. مبدئيا نفصل output voltage due to VIO، ان هنا inverting amplifier. اوكي، فالاوتبوت بيكون V out equals negative RF over R1 times VI. اوكي، الآن هون هذا في حالة انه عندنا zero potential difference هون، لكن الآن في عندنا VIO. كيف عندنا voltage فرق VIO، فإذا هذه عندي 0 فولت هون راح يظهر هون عندي VIO. كيف الآن بنقدر ناخذ هذا ال VIO. اوكي، ونرجع عشان نرجع الاناليسيس هون ل ideal op amp، نقدر ننقل هذا ال VIO لبرا هون. اوكي
فبيظل عندنا يعني نقدر نتخيل هذا الانبوت امبيدنس resistance الموجود هون عندنا داخل ال op amp. اوكي، بهذا الشكل، وعندنا VIO عليه. اوكي، طلعنا VIO من هون، خلينا هذا الصفر كايديال op amp. طلعنا VIO لبرا في هذا الشكل، بيظل عندنا البوتنشال ما بين هذه النقطة وهذه النقطة الجراوند VIO. اوكي. فهذا اللي هون بصير عندنا، عشان هون برجع لنا ideal op amp. اوكي، فبنقدر الآن نسوي analysis زي كأنه ideal op amp. اوكي، هون طبعا شلنا الانبوت عشان نحسب الاوتبوت due to هذا الفولتج VIO دو offset الانبوت offset voltage. اوكي، يعني بنقدر نخليه VI1 ونسوي نفس الاناليسيس، بيطلع عنا الاوتبوت Vout مضمون في الانبوت والاوفست فولتج. بس بهذه الطريقة طفينا الانبوت هون VI فسوينا جراوند بس عشان نشوف التأثير. يعني إذا إحنا دائما بالآيديال أوب أمب إذا دخل عندي 0 فولتس المفروض يطلع عندي 0 فولتس، فإحنا راح نشوف إنه راح يدخل عندي هنا 0 فولتس على الانبوت بس ما راح يطلع عندي 0 فولتس على الاوتبوت، راح يظهر عندي الاوفست افكت. اوكي، فهون الاناليسيس اذا استخدمنا، هون عندنا VIO، هون عندي zero potential difference، هون بده يكون عندي VIO، عندي تيارين بهذا الاتجاه، نفس الاناليسيس يعني. فهون عندي VIO ناقص صفر على R1، هذا الجزء الأول. VIO ناقص Vout على RF، هذا الجزء. بنلاقي إنه VR equals، إذا نقلنا هذا للجهة الثانية، VR equals VIO times 1 plus RF over R1 اللي هو زي non-inverting amplifier gain في هذا الشكل. هذا الافكت هون اللي بيظهر عندي من VIO لحاله داخليا بدون ما يكون عندي أي input. طبعا هون نقدر نسوي نفس الاناليسيس بس عندي هون ال VS مشبوكة، يعني ما طفينا الانبوت سورس. بصير عندي VIO ناقص VS على R1 هون زائد VIO ناقص Vout على RF، هذا الجزء يساوي صفر. منه بنطلع Vout equals VIO times 1 plus RF over R1 اللي هو هذا الجزء ناقص RF على R1 times VS. فهذا بدون الاوفست. لو كان ideal op amp هذا هو الاوتبوت هون، لكن هون بطل ideal op amp، صار في عندي offset voltage ما بين two input terminals، ظهر عندي هذا الفولتج الإضافي. اوكي، فبنقدر نقول إن offset voltage، اوكي، الاوتبوت offset voltage due to VIO نسبة يعني ل VIO يساوي 1 plus RF over R1 times VIO. اوكي، هون لنا مثال calculate the output offset voltage for the op amp if VIO equals 1.2 millivolts. اوكي، فهون عندنا 1.2 millivolts potential difference. اوكي، بدنا نلاقي الاوفست الاوتبوت offset voltage VIO due to this. اوكي، بغض النظر عن شو الانبوت، فنعرف انه الاوفست voltage equals VIO times 1 plus RF over R1. هذا يساوي 1.2 millivolts times 1 plus 150k divided by 2k. ما أعرفش الكتاب كاتبها بهذا الشكل، لكن احنا عادة متعودين انها واحد زائد RF على R1. بيطلع لنا 91.2 millivolts. اوكي، لهذا الانفرتنج amplifier. اوكي، فهنا طبعا شفنا هون كمثال انا كاتبه هون، لو كان الانبوت 2 millivolts الاوتبوت لو كان ideal راح يكون negative 150k divided by 2k times ال 2 millivolts. اوكي، فبيطلع عندي
آه هون كي مع الكي بتروح، بطلع عندي نيجاتيف 150 ملي فولت. اوكي، اللي هو هذا الجزء نيجاتيف 150 ملي فولت. هذا لو كان ايديال اوب امب. لان هذا مش ايديال اوب امب، فشوفنا شو الاوفست فولتج هون. الاوتبوت اوفست نسبة لهذا الانبوت اوفست فولتج. فبدنا نزيد عليه 91.2 ملي فولتس. بيطلع عنا الاوتبوت لو بدنا نقيسه هون نيجاتيف 58.8 ملي فولتس. اوكي، فهون كمثال احنا هون مستخدمين سيجنال قليلة كثير، يعني عندي 2 ملي فولت. لان لو كانت هذه 2 فولتس، اوكي 2 فولتس، الاوتبوت هون راح يكون 150 آه 150 فولتس. فلو زدنا على ال 150 فولتس 91.2 ملي فولت، ما راح يعني راح تظل 150 فولت، ما مش هالتأثير. لكن بس نحكي عن سيجنال صغيرة مثلا، نقدر نقول انه هذه السيجنال حساسة، فالتأثير واضح. اوكي، يعني فرق بين سالب 58.8 وسالب 150. اوكي، يعني فرق كبير بين لازم يطلع عندي وشو بيطلع عندي. اوكي. فطبعا في طرق ان نعدل هذا الاوفست. اوكي، دي بصير هون عندي بالنسبة للانبوت اوفست فولتج، والطريقة ان نرفع البايسنج للاب امب. اوكي، فانا بقدر هذا طبيعيا هون جوا ما بقدر اسوي له اشي، لكن انا بقدر هون اسوي voltage source زي ما انا حاط هون VX ال opposite polarity معكوس، يعني الاشارات عكس المعطى هون ل VIO في نفس القيمة، فبيلغوا بعض. اوكي، بصير ال potential difference هون بصير الفولتج هون على هذه النود 0 volts نسبة لهذه الزيرو، لأنه بصير عندنا بلس. اوكي، أو لازم نمشي من هذا الاتجاه بلس 1.2 ملي فولتس ماينس 1.2 ملي فولتس يساوي صفر. اوكي، بصير عندي الفولتج هون صفر. اوكي، الآن في عندنا التأثير الثاني اللي هو ال offset output voltage due to IIO. اوكي، IIO بيظهر هو الفرق بالتيار ما بين الليكج كيرنت اللي هون واللي هون، على البوزيتيف وعلى النيجاتيف. اوكي، ففي اشتقاقه اذا شبكنا البوث هون على يعني ما كان عندي اي inputs، نقدر نلاقي الريشيو هون. اوكي، اوكي، ف I think ما في عندي هون اشتقاقه، بس الاوتبوت الاوفست output voltage due to IIO يساوي IIO times RF اللي هو الفيدباك هون. اوكي. اوكي، يعني ما اشتقيناهوش، وموجود اشتقاقه بالكتاب، بس مش مهم كثير بالنسبة لنا الآن. فcalculate الآن خلينا نشوف مثال example 9. calculate the output offset voltage for the op amp if IIO equals 100 nanoamps. اوكي، فالفرق بين ال two leakage currents الموجودين على ال two input nodes يساوي 100 nanoamps. ف V out هنا equals 150k times 100 nanoamps، بيطلع لنا 15 millivolts. فالاوتبوت هون راح يكون 15 millivolts زيادة عليه من الاوتبوت اللي المفروض يطلع لنا هون، وهو ideal. اوكي، الآن عندنا اشي اسمه total offset voltage due to VIO and IIO. اوكي، فهذا الاوفست voltage الكامل. اوكي، فعندنا two offset voltages. عندنا الاوفست voltage هون due to VIO، هون عندنا الاوتبوت offset voltage due to IIO. الآن التوتال offset بناخذ القيمة المطلقة لمجموع الاثنين. اوكي، فهون عندنا V out offset
due to VIO القيمة المطلقة له زائد الأوفست due to IIO. هذا بيكون مجموع الأوفستس للأب أمب. اوكي اللي هو بنسميه الأوتبوت أوفست. فخلينا نشوف في مثال. Calculate the total offset voltage. اوكي يعني ال offset voltage الكامل for the op amp if VIO equals 4 millivolts and IIO equals 150 nanoamps. اوكي الآن هون عندنا inverting amplifier. اوكي في عندنا في عندنا في عندنا gain. اوكي فهون عندنا inverting amplifier. فالgain هون راح يكون negative 500k over 5k. اوكي اللي هو 100. فإذا فالoutput هون V out equals VI times 100. اوكي الآن ما عندنا هون input والمطلوب منا بس التوتال offset. فالتوتال offset راح يكون مجموع الoffset due to VIO زائد due to IIO. ف VIO أو الoffset voltage due to VIO يساوي VIO اللي هي 4 milliamps times 1 plus 500k over 5k اللي هي 100. فهون عندنا 101 times 4 millivolts بيطلع لنا 404 millivolts. Okay. الآن ال offset due to IIO equals 150 nanoamps times 500k اللي هو الفيدباك. هون بعطينا 75 millivolts. Okay. فالtotal offset output offset voltage equals 404 millivolts plus 75 millivolts بيطلع لنا 479 millivolts. اوكي فالآن زي ما شفنا في مثال سابق إذا كان الانبوت هنا قليل يعني شفنا انه المضروب ب100 فنفرض انه هون عندي مثلا 1 ملي فولت الانبوت. الاوتبوت المفروض يكون 10 ملي or negative 100 ملي فولتس. اوكي نيجاتيف 100 ملي فولتس جمعنا لها هذه صارت قيمة مختلفة جدا عن القيمة المفروض تطلع لنا على الاوتبوت. اوكي الآن اللي بدنا نضيف هون calculate V out if VI equals 50 millivolts. اوكي فالآن إذا الانبوت هون عندنا 50 millivolts قديش الاوتبوت راح يكون؟ اوكي فالاوتبوت زي ما قلنا راح يكون negative 100 times الانبوت لأن زائد عندنا هذا الاوفست فولتج. اوكي فبطلع عندنا negative 100 times 50 millivolts. اوكي 50 millivolts بيطلع عندنا هون negative 5 volts. اوكي زائد 479 millivolts هي 0.479 volts بيطلع لنا negative 4.521 volts. اوكي فالتأثير هنا واضح بالنسبة للأوفست فولتج لكن ما كانش تأثير لو كانت الانبوت كان على مستوى أقل. زي ما شفنا لو كان هون 1 ملي فولت هذا بده يطلع لنا سالب 100 ملي فولت. الاوتبوت بده يكون 379 ملي فولت. اوكي حتى هي بالموجبة المفروض تكون هي قيمة سالبة. اوكي بنوقف هون اليوم. المحاضرة الجاية رح نحكي عن الأوب أمبس frequency parameters. اوكي بنشوف كيف من خلص من الفريكونسي response للأوب أمبس. بعد هيك بدنا نحكي عن ال worst case analysis باستخدام الأوب أمبس.